ثم اعلموا يا عباد الله أن الخلق مآلهم ورجوعهم إلى الله عز وجل مهما عمروا في هذه الدنيا ومهما عاشوا من السنوات، فإن مصيرهم إلى الله تبارك وتعالى بالموت ثم النشور بين يديه يوم يقوم الناس لرب العالمين. فقد جاء ملك الموت إلى موسى عليه السلام بعد أن دخل عليه فجأة فلطمه فقأ عينه في صورته البشرية، لأن ملك الموت كان يأتي إليهم في صورة بشر. فرجع ملك الموت إلى الله فقال: أرسلتني إلى عبد لا يحب الموت. قال: ارجع إليه وقل ضع يدك على جلد ثور ولك بكل شعرة سنة. فعاد ملك الموت إلى موسى وقال له: يقول لك الله ضع يدك على جلد ثور ولك بكل شعرة سنة. فقال: ثم ماذا؟ قال: الموت. قال: فالآن إن عشت 1000 سنة فستموت، وإن عشت 70 سنة فستموت، وإن عشت 20 سنة فستموت. ستنقلب بعملك إلى الله تبارك وتعالى، ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة، بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا